Salut mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc اليوم نكملوا الدروس ديالنا. غادي نشوفوا اللي عندنا هنايا لا برودكسيون écrite. عندنا الصفحة 65. لا برودكسيون écrite كيفاش حنا نصايبوا اون انترفيو مع شي شخص، يعني شخصيه، واحد لا بيرسون اللي كيكون سيليبر مشهور. دونك درت لكم هذاك الطريقه فيديو، يعني كيفاش تعلموا تكتبوا انترفيو راسكم. دابا غادي نشوفوا داكشي اللي عندنا في الكتاب. دونك هنايا لو تيتر دو برودكسيون دون انترفيو، يعني تبرودوي لا برودكسيون، يعني تكتب انترفيو، وخصنا نحترموا لا ستركتور ديال الانترفيو. حنا من بعد نشوفوا لا ستركتور كيفاش. مي اول سؤال دابا كتذكير، كيسكون انترفيو؟ شنو هو الانترفيو؟ دونك حنا ديجا هضرنا عليه بزاف، ولكن كتذكير. دونك هو اي لونتروتيان دان جورناليست افيك اون بيرسوناليتي. هاد لا بيرسوناليتي كيكون يعني شي بيرسون سيليبر، يعني سياسي، شي حاجه عندها علاقه بالفن باي دومين. المهم شي شخصيه اللي كتكون مشهوره كيعطينا دي زانفورماسيون عليه. علاش؟ باش يعطينا دي زانفورماسيون. يعني شنو هي لا فونكسيون ديال الانترفيو؟ هي باش يعطينا معلومات. دونك هنايا نشوف السؤال، قال لك جو رومبلي لا غري سويفونت ا بارتير دو تيكست باج 59. هنايا في الدرس اللي قريناه ديجا ديال لا باج 59 غادي نعمرو هاد الطابلو هذا. شنو كان عندنا في داك الدرس ديال 59؟ كان عندنا دوك لو تيكست، الانترفيو اللي كان عندنا مع كزافيي. دونك انت ترجع للصفحه 59 تشوف شنو غنعمرو. نقولوا لو جونغ دو دوكيمون، يعني هذاك الدوكيمون اللي في الصفحه 59 شنو هو. بيرسون انترفيوي وشكون هو الشخص اللي درنا معاه الانترفيو. ونقولوا سا بروفيسيون، يعني شنو هي لو ميتيي ديالو، شنو هي الخدمه ديالو. دونك هنا عندنا جونغ دو دوكيومون، عندنا اون انترفيو. لا بيرسون انترفيي كزافيي، يعني الشخص اللي هضرنا معاه، اللي دار معاه جورناليست لقاء. سا بروفيسيون يعني لو ميتيي الخدمه ديالو بروفيسور دو شيمي اي دو فيزيك. دونك دابا نشوفوا شنو المطلوب منا، شنو غنديرو. قالك جي لابور اون انترفيو ا بارتير دو سيبور سويفون. غندير انترفيو من خلال هاد لو سيبور سويفون. هاد النص هذا اللي عندنا هنايا غنقراوه دابا، من خلاله غادي ندير انترفيو. يعني هنا شكون عندنا؟ عندنا انا هو المتوكل، يعني في هذيك التصويره عندنا انا هو المتوكل عداء. غادي نديرو معها اون انترفيو. هنايا عطاونا عليها معلومات باش زعما من خلاله نسولوها، يعني شحال من مسافه كتجري، شحال من هذه. دونك هادشي اللي عندنا هنايا. قالك ديزورمي ممبر دو كوميتي انترناسيونال اولمبيك لا ماروكان نوال المتوكل بروميير فام اغاب، يعني هي اول امراه اللي كانت تيتري او جو اولمبيك و 1984 à لوس انجليس. دونك انا كيعطيونا عليها معلومات باش من خلالهم انا نطرح واحد مجموعه ديال الاسئله سور 400 متر. اي يعني مثلا نسولها شحال المسافه اللي كتجري. يعني كل معلومه عطاوها لي انا هنا غادي نحولها لشكل سؤال اللي من خلالها هي غادا تجاوبني. دونك نشوفوا دابا، يعني بلا ما نضيع لكم وقت نقرا لكم هذا الشيء، استاذ يشرح لكم هذا الشيء ويقول لكم يعني عطاوني دابا انترفيو. دونك انترفيو يعني شنو هما الجمل اللي ممكن تسولوا لنا والمتوكل وشنو هي غادا تجاوبكم. دونك نشوفوا دابا ليكزامبل. هنا عندنا اول سؤال غادي يقول ليها، يعني اولا كيكون التقديم. دونك خصكم ضروري حتى بغيتو عطاتكم فيديو درت فيه الانترفيو كيفاش نتوما تكتبوا انترفيو من الجمله الاولى حتى لاخر سؤال، كيفاش تكونوا راسكم الاسئله. هنا شنو قال لها؟ بونجور مدام نوال المتوكل، ميرسي دافوار اكسبتي نوتر انفيتاسيون. ماشي نيش انا يدخل يبدا يسولها. اولا ضروري خصو يقول لها بعدا شكرا على الانفيت، على قبلتي الدعوه ديالنا. يعني ضروري كاين داك واحد العباره ديال الترحيب. برومييرمون كي نوال المتوكل، عاد دابا يسولها. والسؤال هو شكون هي نوال المتوكل، بمعنى كيقول لها قدمي لي راسك. اول سؤال، اول حاجه غادي ديروها نتوما كيكون لو تيتر اون انترفيو افيك نوال المتوكل، كيكون لو شابو كتعاودو هي يعني على بروميير فام، هذه كتعطينا واحد المعلومات. زائد كندخلوا للانترفيو ديالنا. اول حاجه في الانترفيو كنقول لها شكرا ولا كنرحب بها. ثاني حاجه كنقول لها قدمي راسك. ثالث حاجه دابا ندخل لي كيسيون. دونك هنا جاوبات بونجور سي موا كي فو ريميرسي، انا اللي غنشكرك بور فوتر انتيري. يعني حتى هو كيجاوب على داكشي يقولوا شكرا، كيقولوا جو فوز اون بري، المهم شي حاجه افيك بليزير. جو سوي دابا تقدم راسها. جو سوي نوال، جو سوي ني ا كازابلانكا لو 15 افريل 1962. Depuis mon jeune âge, j'aime la course. يعني من الصغر ديالي وانا كيعجبني لا كورس. C'est pour cela que j'ai choisi d'être athlète. على قبل هادشي باش اختاريت نكون athlète يعني عداءة.
دونك هنا سوي دونك لا بروميير فام arabe titrée aux Jeux olympiques. اذا دابا شنو هي كدير؟ هذاك التقديم اللي قريناه في الاول قالك هي اول مراه تيتري، يعني عطاوها اللقب ديال هذه وهذه. هنا كنسولوها هذاك الشيء يتحول على شكل سؤال باش هي تعطيه لينا على شكل جواب. يعني داك الشيء اللي كنا اللي داك التكست اللي كان عندكم كيعطيكم معلومات عليها، داك المعلومات تحولوهم على شكل اسئله. دونك à لوس انجليس sur 4 متر. اي دونك هنايا هادشي اللي قلت لكم، قالت انها هي اول يعني امراه ماروكان كانت عندها اتليت، وحيت كيعجبها لا كورس من الصغر ديالها. المهم هذا هو التقديم، وهي انها كتجري على السباق ديال 400 متر اتسيتيرا. هنا لا دوزيام كيستيون. بارفي. quelles sont vos missions actuelles؟ يعني شنو هما المهام ديالك الحاليه دابا؟ يعني هي دابا صافي حبسات راه ما بقاش كتجري، ولكن باقا خدامه عندها شي حاجه اخرى. actuellement دونك هي تجاوبوا شنو قالت ليه. actuellement حاليا je suis membre du comité international، يعني هي عضو في لا comité international olympique. je préside la commission d'évaluation des villes candidates à l'accueil des JO en 2012. دونك دابا نشوفوا la troisième question. Quelles sont vos activités dans votre pays, le Maroc? Quelles sont vos activités؟ شنو هما الأنشطة ديالك في الباي ديالك اللي هو المغرب؟ شنو كديري؟ دونك شنو جاوباتو؟ chaque année au Maroc on organise à Casablanca، يعني كل عام في المغرب كنظموا في كازابلانكا لا كورس دي فام، يعني لا كورس ديال لي فام دون لو بوت، يعني في الهدف يعني pour objectif de favoriser l'esprit et le goût du sport chez les femmes marocaines. يعني هما كيديروا كينظموا غير هذاك لا كورس ديال لي فام باش يفافوريزي ليسبري، يحيو فيهم داك الشغف ديال لو سبور عند سورتو لي فام ماروكان. لا ديرنيير شنو قال ليها في لا كيسيون 4؟ هي ماشي كيسيون هنا صافي سالا كيشكرها. دونك شنو قال ليها؟ جو فو ريميرسي مدام دو فوتر طون، كنشكرك على لو طون ديالك. هي تجاوبو افيك بليزير ولا قالت له جو فو زون بري ا بيانتو. دونك انايا بالنسبه للفيديو ديال الانترفيو هذا غير ديال نوال المتوكل، درنا انترفيو الطريقه كيفاش، ما درناش بزاف ديال لي كيسيون، اعتمدنا غير على هما شنو عطاونا في داك لو سيبور. بالنسبه للفيديو ديال الانترفيو انا خدمته كامل، يعني علمت كيفاش نتوما راسكم تصايبوا انترفيو. اللي محتاجو واللي مازال ما شافوش، يعني محتاجو في الامتحان ما عارفش الاستاذ شنو الانترفيو اللي غادي يعطيه، ولكن خصك ضروري تضبط الطريقه، شنو دير في الاول شنو دير في الثاني، وعطيت جمل يمشيو لكم مع كل شيء، يعني بحال الجمل كيف ما كندير كيما درت في لي ديتو كيما درت في لافيش. تكتب لي كومونتير باش نصيفط لك اللين، بالنسبه لي ما شافش الفيديو نصيفط له اللين باش يزيد يراجع اكثر.